ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم جميعا، معكم متجر ستور بلانيت ريسبتور. كيف العادة اليوم جبنا لكم فيديو جديد غادي نعرفوكم فيه على مجموعة من الأجهزة المتوفرة عندنا ديال الاندرويد بوكس بأثمنة مختلفة، باش كل واحد يقدر يختار الجهاز المناسب ليه على حسب الاستعمالات ديالو والميزانية ديالو. بالنسبة الفيديو ديال اليوم عندنا مجموعة متنوعة من الأجهزة ديال les TV box كيف ما تتشوفوا أمامكم. عندنا الأجهزة ال officielles بحال الأونيكس، بالإضافة للأجهزة ديال السينيك الغنية للتعريف، جديد ديال الكوبرا زد 1، كوبرا بيكسل كيف ما تتشوفوا. دابا غندوزو إن شاء الله لكل جهاز نشوفوا واحد النظرة خفيفة عليه. ان شاء الله في الفيديوهات القادمة غادي يكون كل جهاز من هادو غادي تكون عنده حلقة خاصة به ان شاء الله. في هذا الفيديو هذا فقط غادي نعطيوكم الاجهزة المتوفرة عندنا باش تختاروا جهاز مناسب لكم وتاخذوا نظرة او فكرة على الاجهزة المتوفرة عندنا. فبسم الله على بركة الله نبداو بالجهاز ديال السينيك SK 600، جهاز غني عن التعريف، كتجي فيه 2 جيجا في ال RAM على 16 جيجا في la mémoire ديالو. كيجينا بواجهة ديال الاندرويد 15 وال thème ديال جوجل تيفي كيف ما تتشوفوا في الصورة، كيجي على هاد الشكل هادي ديال الواجهة ديال جوجل تيفي. بالنسبة لهاد الجهاز كيجي معاه اشتراك عام ديال ال premium، كيجي من عند الشركة. بالنسبة للاندرويد فهو غير رسمي ماشي officiel. هذا هو الجهاز ديالنا SK 600. بالنسبة للثمن ديالو فهو 350 درهم عند متجر ستور بلانيت ريسبتور، يعني كنعطيكم الثمن باش تنبيعو حنا. بالنسبة للثمن ديالو 350 درهم، كيجي بالاندرويد 15. ان شاء الله غنديرو فيديو على هاد القضية ديال الاندرويد لان كيوقع فيها واحد اللغط كبير، غنديرو قضية على هاد les اندرويد هادو. انا كاين 14 15 16 17، يعني كاين مشكل كبير في هاد القضية ديال les اندرويد، المهم غنديرو فيديو تفصيلي على هاد القضية هادي ان شاء الله. بالنسبة للجهاز الثاني ديالنا اللي هو من شركة السينيك كذلك، حتى هو لقى رواج كبير واستحسنوه بزاف ديال الزبائن اللي خداوه. بالنسبة لهذا 301 حتى هو كيجي فيه الاندرويد 14، كتجي فيه واجهة ديال الاندرويد تيفي، حتى هو جهاز غير رسمي. بالنسبة للواجهة ديالو هي هادي. فبالنسبة لهاد الجهاز هذا الثمن ديالو هو 360 درهم، جهاز 360 درهم الثمن ديالو عند متجر ستور بلانيت ريسبتور. الفرق اللي كاين ما بين 301 و 600 هو في ال télécommande، في الشكل. هذا ال télécommande ديالو كيجي على هاد الشكيله وهذا كيجي على هاد الشكيله. هذا كاين اللي صدق ليها ال télécommande حتى مع التلفاز ديال سامسونج، خدم ليه مع تلفاز سامسونج مخير. هذا كيجي فيه 15 وهذا كيجي فيه 14. بالنسبة لهاد القضية ديال هاد الاندرويد هذا ما تعتبروهاش او ما تعتمدوش عليها بصفة كبيرة. ديك الساعة نقول لكم ان شاء الله في الفيديوهات القادمة علاش. الفرق الاخر اللي كاين هو هذا كيجي بواجهه الاندرويد تيفي وهذا كيجي بواجهه جوجل تيفي. هذا هو الفرق اللي كاين في الواجهات كيف ما تتشوفوا هنا في هذه الصورة وفي هذه الصورة هذا. فهذا 350 وهذا 360، وبجوج بهم فيهم الاشتراكات عام ديال الاشتراك، لا في 600 ولا في 301. دابا ندوزو للجهاز الجديد من شركة كوبرا الغني على التعريف، زد 1، النسخة الأخيرة ديالهم. صراحة جهاز جربناه قاضي الغرض بالنسبة للاستعمال ديال streaming ويوتيوب وداكشي. صراحة جهاز زوين، كيجي بواجهة ديال جوجل تيفي، وكيجي معاه اشتراك، كتجي معاه واحد البطاقة ديال الاشتراك من عند الشركة لمدة سنتين. بالنسبة للثمن ديال كوبرا زد 1 فهو 400 درهم عند متجر ستور بلانيت ريسبتور. TV Box زوينة كيف ما تنقولو، نقية في الخدمة ديالها ولا العمل ديالها كيف ما تتشوفو. كتجيب واجهة ديال Google TV. عندنا جهاز جديد اخر واللي لقى رواج كبير مؤخرا، اللي هو Cobra Pixel. كلشي كيسول عليه، télécommande فيه spéciale. تا هو كيجيب اشتراك ديال عامين من عند الشركة. فيه واحد الهدية من داخل عبارة عن casque Bluetooth. Casque Bluetooth زوين ما باش في الخدمة ديالو، في الموسيقى ديالو، الامور ديالو، الصراحة زوين. بالنسبة للجهاز ديالنا Cobra Pixel هو هذا، télécommande ديالو كتجي spéciale، كيشعل الضو في هاد البلايص هادو. بالنسبة للثمن ديال هادي في المتجر Store Planet Receptor فهو 480 درهم، فهو 480 درهم الثمن ديالو في متجر Store Planet Receptor. جهاز زوين. واخيرا غادي نقدمو لكم جهاز الغني عن التعريف. هذا جهاز اللي هو officiel، كيجي فيه 4 جيجا في la RAM و 32 جيجا في stockage. يعني ملي كيكون جهاز فعلا officiel، فيعني ملي كنقولو 4 جيجا في la RAM فراه 4 جيجا في la RAM، 32 جيجا في stockage فهي 32 جيجا في stockage. بالنسبة لل télécommande ديالو كيجي على هاد الشكل هادي، كيدعم voice remote، فيه ال HDR 10+. جهاز صراحة جد ممتاز، officiel رسمي، les mises à jour وداكشي فهو كيوصلك بطريقة رسمية، كيدعم ويفي 6، بزاف ديال الأمور. بالنسبة للثمن ديال هاد الجهاز فهو 400، عفوا ماشي 400 درهم، Z1 اللي 400 درهم. بالنسبة لل Onyx فالثمن ديالو 1050 درهم، الثمن ديالو في متجر Store Planet Receptor 1050 درهم. ان شاء الله في الفيديوهات القادمة ان شاء الله نحاولوا كل جهاز من هادو غنديروا لكم عليه فيديو خاص، فيديو تفصيلي، شرح لكل الاجهزة اللي كتشوفوا قدامكم. فيديو درناه باش نوريكم الاجهزة ديال ال Android Box اللي متوفرة عندنا. حنا كيف ما معروف علينا في السوق ماشي اي حاجة غنجيبوها غتدخل السوق غنجيبوها، حتى كنتيستيو المسائل، تيستيو ال box، تيستيو الامور ديالنا، عاد داك الساعة كنقدروا اننا نخدموا بها باش ما نتحاشموش مع ال client ديالنا ان شاء الله. بالنسبة للاثمنه كل جهاز راه ذكرت ليه الثمن ديالو. بالنسبة للتوصيل فالثمن ديال التوصيل متوفر جميع المدن المغربية، فيما كنتي في المغرب ثمن التوصيل ديالو 35 درهم، كنتي في مدينة طنجه التوصيل 25 درهم فقط. يعني فيما كنتي في المغرب، في الصحراء، في الجنوب، في الشرق، في الغرب، فالثمن 35 درهم يوصلك الجهاز ديالك. بالنسبة لواحد النقطة اخرى غنشير ليها، فبالنسبه لهاد البوكسات هادو فحال ال Z1، فحال البيكسل، بحال 600 و 301، فكيجي معاهم الاشتراكات ديال الشركة ماشي ديالنا، يعني الشركة هي اللي كتعطيكم داك الاشتراكات هذا. بالنسبة ملي كدير الطلبيه ديال الجهاز ديالك، فحنا الجهاز كنوجدوه، طلب لينا مثلا شي application بغيتي نديروها لك في الجهاز ديالك، كنديروا لك l'application اللي بغيتيها، المسائل اللي بغيتي تفعلها كنفعلوها لك، كنديروا لك les mises à jour ديال الجهاز ديالك، وكنصردوا لك الجهاز ديالك كيف ما ينبغي. إضافة لهذا كنبقاو متبعين معاك حتى كتركب المسائل ديالك، في حالة حدوث شي مشكل ولا شي حاجة كنحاولوا أننا نحلوا معاك المشكل بما استطعنا ذلك، بالحاجة اللي قدرنا عليها نساعدوك بها كنساعدوك فيها. يعني ماشي كنشدو وكنصردو لك TV Box هكا مسدود بالميكا ديالو وكلشي، ما تعرف منين تقدم ما تعرف منين تأخر، فالجهاز ديالك كيوصلك مقاد ناضي معدل، كلشي ديالو هو هذاك، مع خدمة ما بعد البيع متوفرة عند Planet Receptor، وهذه قضية معروفين بها عند بزاف ديال الزبائن ديالنا. هادشي اللي كاين الاخوان بالنسبة لهاد النقطة هادي. فإلا كنتي محتار بين هاد الموديلات اللي كتشوف قدامك وما عرفتيش شنو اللي مناسب ليك، تقدر تتواصل معنا ونحاولوا نساعدوك الجهاز حسب التلفاز ديالك والاستعمالات ديالك، وكذلك واحد الحاجة اللي مهمة هي الميزانية ديالك. يعني غنحاولوا نساعدوك بهاد الامور هادي باش تحاول تاخد في احسن. جهاز اللي غادي يصبر معاك وغادي يخدم معاك بطريقة مزيانه. هادشي اللي كاين الاخوان في هاد القضية هادي، وجميع الاجهزة متوفرة عند Store Planet récepteur، لا من اجهزة ال Android TV Box، لا من اجهزة les récepteurs، لا من كاميرات المراقبه، ولا من اجهزة التلفاز، فهي متوفرة عند Store Planet récepteur. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا في الرقم اللي كاين في القناة ديالنا، اولا عبر الواتساب، حتى هو راه متوفر في نفس الرقم. هادشي اللي كاين الاخوان، واللي عجبو الفيديو ما تنساوش ديروا like للفيديو، بارطاجيو الفيديو للناس يستافدوا، يشوفوا الاجهزه، يشوفوا معلومات على الاجهزه. القناة ديالنا الحمد لله راه حنا غاديين بها étape par étape، فيديوهات كنديروا فيديوهات للشرح ديال الاجهزه. فاللي بغى شي حاجة مرحبا، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله باذن الله تعالى. كان معكم ياسين من متجر Store Planet récepteur، تحياتي لكم جميعا.